يو السلام الاخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. معكم اما دوكس، فيديو جديد كما العاده. ما الاخوان، اليوم ال part الثانية من السلسلة ديالنا ديال التداول من ال zéro حتى الاحتراف ان شاء الله. هادشي اللي كاين. وقبل ما ندوزو للشرح ديالنا الاخوان، ما تنساوش ديروا واحد like الفيديو، واحد subscribe بحال هكا، و activer ال notifications باش وصلوك سواء كنا دايرين شي فيديو او لا شي live trading par exemple. By the way الاخوان، راه كنديروا live trading sessions كل نهار في ال marché ديال ال gold. Donc الا كان عندك par exemple شي سؤال او لا اي حاجه، راه كتسولني تما، راه كنجاوبك. En même temps الدراري كيدخلوا معايا حتى في ال trades اللي كندخل. هادشي اللي كاين. حاجة اخرى، ما تنساش تجي تفولوني في انستغرام. By the way الاخوان، اللي باقي ما داخلش التليجرام راه free، ديسكورد حتى هو راه، المهم كلشي free. اللي باقي ما داخلش راه اللي غادي تلقاوه في Linktree اللي محطوطة في انستغرام. وهنايا غادي نوريكم، هنايا كنا live، اي حاجة راه كنحطها by the way في انستغرام قبل ما ندير live، قبل ما ندير اي حاجه. هنايا الدراري دخلوا في trades اللي دخلت، الدراري فرحانين المسائل. هادشي اللي كاين. Donc ما تنساش دير واحد like، واحد subscribe، تفولوني في انستغرام باش تدعمني، و المهم باش نتموتيفا ونزيد ندير لكم des vidéos اخرين. هادشي اللي كاين. Donc الاخوان، في الفيديو الاولى شنو كنا شرحنا؟ شرحنا شنو هو ال trading، المهم ال logique ديال ال trading. قلنا باللي بيع وشراء، donc الا بغيتي تشري كيخصك بيع، ولا بغيتي تبيع خاصك تشري. هادشي اللي كاين. هضرنا على ال marché financier. Donc اليوم الاخوان غادي نحاولوا نهضروا على الانواع ديال les capitaux، فهم. Donc كاينين ثلاثة ديال الانواع ديال ال capital، ديال راس المال. ال capital الاول هو كتمشي كدير واحد ال personal account، فهم، personal account. هنايا النوع الثاني هو prop firm account. هنا درنا double ا hop. و الثالث هو نبداو. هنا عندنا personal account. Donc الاخوان، par exemple انت كاين شي trader، مفهوم، شنو ممكن لك دير؟ اول حاجة تقدر تمشي دير واحد deposit على حسب انت شنو بغيتي، سواء كان عندك budget كبير، سواء كان عندك budget صغير، داكشي كيبقى لك. تقدر تبدا ب 10 دولار، 50 دولار، 100 دولار، 200، 400، 500 وانت طالع. غير هو خاصك تعرف باللي كل ما كان ال capital مزيان، اللي هو كنقولوا زعما كبير، كل ما الربح كيكون مزيان وحتى الخدمة كتكون مرتاحة من ال côté ديال ال risque. وكل ما كان ال capital صغير، كل ما كتكون صراحة المهم كتكون شوية تعنكيشه وكيكون ال risque كبير. هذا ما كان. Donc personal account هو هذا. كيفاش غادي نحاول نشرح لكم كيفاش حنا يمكن لينا نتريديو بهاد ال personal account ولا ال capital ديالنا. Personal account شنو كنمشيو؟ كنجيو نحطو الفلوس ديالنا، كنديرو deposit، deposit فاش؟ في broker، فهم، deposit فاش؟ في broker. حتى لهنا مرتاحين. هم هاد ال broker هذا مثلا حطينا مثلا 100 دولار، 50 دولار، 200، 300، داكشي كيبقى لك. هاد ال broker هذا كيجي كيعطينا اش؟ كيعطينا واحد ال ID، ياك؟ كيعطينا واحد ال ID، كيعطينا واحد ال password. هذاك ال ID وال password كيخلينا نتكونيكطاو في واحد ال plateforme سميتها MT5، اللي هي MetaTrader 5 او لا 4، يا اما 4 او لا 5. فهم. Hop hop. Voilà. وهنايا هاد MetaTrader 4 اولا MetaTrader 5 شنو هي؟ هي واحد ال plateforme او واحد l'application اللي تقدر exécuter فيها les trades ديالك، مفهوم؟ Donc كيكون عندنا personal account كنكريوه في شي broker، ياك؟ كنحطو deposit، داك ال deposit فاش كنحطو في broker كيعطينا account ديالنا فاش في MetaTrader، سواء 4 سواء 5. Une fois كيعطينا account ديالنا كنتكونيكطاو، ديك الساعة كنقدروا اكزيكوتيو trade ديالنا، مفهوم؟ سهلة مالا. ديك الساعة نقدروا هنايا trade execution، فاهمين؟ ارى ليا النوع الثاني ديال ال capital. النوع الثاني ديال ال capital هو prop firm. شنو هي prop firm؟ Prop firm الاخوان هي كيكونوا شركات ديال التمويل، ياك؟ كيفاش كتخدم؟ كتمشي مثلا شي شركة، ما بغيتش نسمي صراحة الشركات ندير لهم اشارة ولا شي حاجة، بغيتش نتحمل صراحة المسؤولية ديال هادشي. اول حاجة شنو كيقولوا لك؟ كيقول لك شوف فلان، حنا كنقدموا لك هاد ال compte وهاد ال compte وهاد ال compte. مثلا compte ديال 5000 دولار، compte ديال 10000 دولار، compte ديال 50000 دولار، 100000 دولار، 200000 دولار، على حسب الشركة، ياك؟ انت كتختار ال capital اللي بغيتي، 5000، 10000، 100000، على حسب، مفهوم؟ كل compte كتشريه، مثلا compte ديال 100000 دولار كيدير مثلا 5000 درهم، مزيان. Compte ديال 10000 دولار كيدير مثلا 80 دولار، 90 دولار، كتشريه. شنو كيقول لك؟ كيقول لك شوف فلان، هاك ال capital مثلا ديال 10000 دولار، ياك؟ تريدي بها. عندك جوج ديال les phases. ال phase الاولى كيقول لك خاصك تجيب لينا 8% وما تخسرش 5% من ال capital، ياك؟ ملي كدوز ال phase الاولى كيعطوك ال phase الثانية، كيقول لك شوف فلان، جيب لينا 5% من ال capital وما تخسرش 5% من ال capital. Donc الا قدرتي تجيب في المجموع 8 زائد 5 اللي هي 13% بلا ما انك تخسر 5% من ال capital، كتنجح. كيعطوك بعدا compte démo. Une fois كتنجح ديك الساعة كيعطوك واحد ال account، ياك؟ فيه داك ال capital ديال 10000 ولا 100000 دولار على حسب انت ال capital اللي اختاريتي. وديك الساعة كتريدي. Une fois كتريدي كتربح اي حاجة خديتيها، ياك؟ Par exemple مثلا في الشهر مثلا جبتي 10% من ال capital ديال 10000 دولار اللي هي مثلا 1000 دولار، فهم؟ شنو كدير؟ كتاخد انت كيسبليتيو، كتاخد انت 80% وهما كياخدو 20%. Donc هنا prop firm، ياك؟ كتجي لهنايا دير buy test، buy test، فهم؟ ال test هذا كيكون فيه جوج ديال les phases، phase 1 و phase 2. ملي كتفاليدي ليا ال phase 1 ال phase 2 automatiquement كيجيو كيعطيوك live account. هاد ال live account هذا كيعطيوك فيه داك ال capital اللي انت شريتي، مفهوم؟ ملي نتايا كتريدي يا سيدي وكتربح، شنو كيعطوك؟ داكشي كيتسبليتا، split 80 20 اللي هي انت كتاخد 80% وهما 20%. سهلة مالا. شنو هي prop firm؟ هي واحد الشركة ديال التمويل كتعطيك واحد ال capital اللي انت كتشريه فلوس ديالك، واحد الامتحان كيعطيوه لك ديال جوج ديال les phases. دوزتي ال phase الثانية، دوزتي ال phase الثانية، زعما ال phase الاولى دوزتي ال phase الثانية، كيعطيوك live account. ملي كيعطيوك live account كتريدي فيه داكشي اللي جبتي كيعطيوك منو 80% وانت وهما كياخدو 20%. ندوزو les investisseurs. Les investisseurs الاخوان، باش انك مثلا يعطوك capital خاص déjà تكون انت باني واحد ال carrière، فهم؟ خاص déjà انت تكون باني واحد ال carrière. شنو هي ال carrière ديال مثلا؟ Minimum واحد العامين، ياك؟ كيجي مثلا كتحط par exemple Myfxbook ديالك، ديال شي مثلا compte ولا جوج ديال ال accounts، كيكون فيهم ال data ديال مثلا عام، المهم 6 شهور، عام، عامين، كل واحد شنو كيطلب ديال ال trades ديالك. كيكون فيهم واحد ال capital X، ما كيهمش، ياك؟ وكيشوفوا ال pourcentage ديال الرباح اللي درتي، مفهوم؟ من داك ال capital. واش جبتي مثلا في العام كتجيب مثلا 50%، 20%، على حسب. وكيشوفوا حتى stabilité ديال المدخول ديالك، مفهوم؟ PNL، واش مثلا في الشهر ديالك كتخرج profitable، مثلا هاد الشهر خرجتي فيه بالربح بزاف، الشهر الجاي يخرج بالتعادل، الشهر اللي من موراه تخسر، فهمتي؟ هما لا، خصك تكون stable. مثلا كتلعب في الشهر ديالك ما بين 5 حتى ل 10%، مفهوم؟ في capital صغير. اما فاش كيكون capital كبير، راه الناس كتلعب على العام كامل، يلا كتجيب ديك 7%، 8، 10%، على حسب. هذا ما كان. Donc هنايا خص تكون عندك واحد ال carrière. كيعطيوك اسيدي، كيعطيوك نتوما واحد ال capital، يعطوك واحد مثلا ديال نديرو balance X، ياك؟ يعطوك واحد ال capital. هذاك ال capital اسيدي كتريدي فيه، ياك؟ فاش كتريدي به، نتوما ال plan ديال split، كتاخد مثلا split، ما عرفتش شحال دايرين، واش 50-50، واش مثلا 60-40، واش 70-30، كل واحد وشنو كيطلب، مفهوم؟ هذا ما كان. Donc هادو هما الانواع ديال رؤوس المال اللي تقدروا تخدموا بهم، وداكشي كيبقى لك نتايا، مفهوم؟ نعطيك مثال ونعطيك واحد الطريقة اللي تقدر تخدم بها كمبتدئ ولا يلاه مثلا بديتي ال domaine. اسمعني مزيان. اول حاجة كتمشي كتقرا شنو هو ال trading، كتفهم ال basics، ياك؟ كتمشي تشوف استراتيجي ديالك، كت backtester داكشي كامل، وغادي نشرحو في الفيديو الاخرين ان شاء الله. نشوفوا les stratégies، كيفاش analyser المسائل، مفهوم؟ من موراها بغيتي تريدي، انا نصيحة من عندي، انت فاش كتكون كتريدي في الاول في ال démo، ياك؟ كتريدي وانت مالك؟ مرتاح. علاش؟ حيت ماشي فلوس ديالك. ولكن فاش غادي دوز ال live account، ديك الساعه تجيك كيفاش نقول لك، تجيك ال fear، غتولي مخلوع، مفهوم؟ الصفقات ديالك ما تبقاش تخليهم يضربوا full TP، ال SL مثلا غيبغي تضرب تزيد تكبرو. Donc بزاف د الحوايج. Donc هنا شنو غادي نديرو؟ انا كنصح بحال هادشي كنديرو، المهم انصح راسي، فهم؟ داكشي اللي غادي نقول لكم بحال غنديرو انا لراسي. غنمشي لل broker، فهم؟ غنمشي لل broker غنديبوزي فيه اقل حاجة ممكنه. عندي 10 دولار غنمشي نحط 10 دولار. عندي 100 دولار ما نمشيش نحط 100 دولار نحطها. علاش؟ حطيتي 10 دولار غادي تخسرها، حطيتي 100 دولار غادي تخسرها، حطيتي 200 دولار غتخسر، شحال ما حطيتي غتخسر. Donc حنايا الهدف من هاد ال deposit الاول في broker غير باش نتاقلموا مع ال marché live، مفهوم؟ ملي كندخلوا live فلوس حقيقية وداكشي راه ماشي بحال ال démo، مفهوم؟ Donc غادي نحطو ديك البركة ديالنا اللي of course خاصها تكون صغيره. نبدا نتريدي باقل lot size كاين اللي هو 0.0، مفهوم؟ غادي نتريديو به وغادي نبداو ندخلو في الصفقات. علاش؟ باش هنايا نتاقلموا مع ال marché كيف ما قلت لكم، نشوفوا واش كنقدروا ريسبكتيو ال trading plan ديالنا اللي فيه risk management و stratégie ديالنا والمسائل. الا كانوا des erreurs كيخصني نحاول نصحهم في ديك الوقيته اللي درت فيها ال deposit، مفهوم؟ باش نقاد الامور ديالي ونضبطها، مفهوم؟ Une fois نشوف راسي. علاش؟ حيت داك ال deposit الاول راه ماشي الهدف ديالو انك تربح فلوس، لا، الهدف ديالو غير نتايا تكون مرتاح، وملي تدوز مثلا لشي capital كبير تكون في احسن حله ديالك، ما تشدك لا الخلعه، راه غادي تكون غير هو تكون مجاريه، مفهوم؟ تكون مرتاح à l'aise المسائل، هادشي اللي كاين. Donc بعد ما دير ال deposit ديالك وتشوف راسك مثلا مشيتي مزيان المسائل، minimum واحد الشهرين، واحد 60 يوم، تشوف بلي داكشي مضبوط كدا، ديك الساعة. شنو غادي دير؟ غتمشي ل prop firm، غتمشي تاخذ واحد ال test، ياك؟ دوز ال phase الاولى ودوز ال phase الثانيه. دوز ال phase الاولى وال phase الثانيه، ديك الساعة تاخذ داك ال capital كبير، 50,000 دولار، 100,000 دولار، ياك؟ وغادي تبدا تريدي. ملي غادي تبدا تريدي، ديك 80% مثلا، نفترض انه جبتي 10% من ال capital ديال 100,000 دولار اللي هي 10,000 دولار، وغتاخد 80% اللي هي 8000 دولار. ديك 8000 دولار شنو غدير؟ غتاخد نتايا واحد البركة ديالك وغتمشي تحط واحد البركة في ال personal account ديالك، فهم؟ في ال broker، ياك؟ وغتبقى غادي نتايا شهر على شهر، سيمانه على سيمانه، ها انت كتربح من ال prop firm وها انت كتربح من ال personal account ديالك بجوج خطرات. كيفاش كتربح ال personal account ديالك بجوج خطرات؟ اول حاجة كتريدي فيه، كيطلعوا الفلوس، و en même temps فيما كتخرج فلوس من ال prop firm كتمشي تحط واحد ال pourcentage في ال personal account ديالك، وهكا كيكبر بواحد الوتيره اللي هي سريعة وكتبقى غادي à l'aise مرتاح. هادشي اللي كاين، فهم؟ اما ال plan ديال les investisseurs فهو شوية صعيب وكيخص déjà تكون expert في ال domaine. هادشي اللي كاين. غادي نحاولوا نرجعوا للنقطة الاولى ديال ال broker. شنو هو broker الاخوان اللي غادي نديرو فيه ال deposit؟ deposit اللي غادي نديرو في broker، broker هو عبارة على واحد الوسيط، وسيط كيكون ما بينك وما بين البورصه، فهم؟ ما بينك وما بين البورصه. علاش؟ لحقيتاش مثلا باش انك تدخل للبورصه خص يكون عندك capital كبير. نعطيك مثال، بحال دابا نتايا بغيتي تشري واحد البياسه ولا جوج بياسات، وغتمشي عند مول الجمله، ياك؟ تقول لي بغيت انا مثلا بياسه ولا جوج بياسات من هذا ال produit اللي عندك، يقول لك لا اسمح لي، انا كنبيع بالجملة و minimum اللي نقدر نبيع مثلا هو 10 البياسات، فهم؟ كذلك هو مثال في ال broker. la bourse كيكون ما يمكن الصراحة تدخل تريدي منك la bourse directement، حيتاش كيخص يكون عندك واحد ال capital اللي vraiment كبير. وشنو كيجي يدير ال broker؟ الدور ديالو هو انه عنده الجملة وكيبدا يفرق، فرق لك انت، يفرق الاخر، وهي غادا، فهم؟ هادشي اللي كاين. كتمشي انت مثلا كتحط واحد deposit مثلا ديال 100 دولار، 200، 500، وكتبدا تريدي بها مثلا ب des lot size اللي هما صغار. منك la bourse ما يمكنش لك دير هادشي، ولكن بالمعاونه او بالمساعده ديال الرافعه المالية اللي هي leverage، غادي نشرحوها ان شاء الله في الفيديو الاخرين. داكشي باش تقدر تريدي مثلا ب des lot size سواء كبر او لا صغار في واحد ال capital اللي هو صغير. donc هادشي اللي كاين الاخوان، غادي نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. هاد السؤال هذا صراحة كان كيتطرح عليا بزاف ديال كيفاش مثلا تريدي. ما كاين اللي ما عرف شنو broker، كاين اللي ما عرف شنو prop firm. حنا شرحنا شنو ال broker، شرحنا شنو prop firm، شنو هما المسائل اللي كيخصك باش مثلا تريدي في broker، شنو هما المسائل اللي كيخصك باش انك تريدي prop firm، شرحنا الانواع ديال رؤوس المال. هادشي اللي كاين. donc الى عجبك الفيديو ما تنساش دير واحد like، واحد subscribe، وتخلي لنا شي commentaire positif باش خلينا نحطو des vidéos جداد. هادشي اللي كاين الاخوان، نشوفكم فيديو جديد وعلى خير.